انسرقت. ما امشي لنا على العصفور ده يحل لي مشكلتي دي، تلفونين وقروش. والله تمام الحمد لله. الله يسلمك. الله يبارك فيك. كده اشرب لك مويه باردة. ما شاء الله، دي الاخبار الحلوة ذاتها. ايوه الاخبار ما شاء الحلوة الله. المويه دي بس. الله يبارك فيك يا اخي، الله يسلمك. الله يحلقومك ناشف تبت. ما شاء الله، والله مويه ها؟ سامحه خلاص يا منها طب منها. بطل واحد لما انطغم. والله ما شاء الله، ما بتزيدنا منها. والله الكوب لك 10. ما سلام يا اخي. يمكن كملت والله. انت عارف يا عصفور؟ اي انا انت عارف. اخوي كملت مويتي جت، عارف ما عارف انا دار اشرب ذات. خلاص اشرب هذا. انت انا عارف الايامات دي مشيت هناك قروش الزراعة. الزراعة. عمك ذاك جاء حصل لي معايا الجدعه الكاملة. يا سلام. لما قام حصدها لي استلمت منه القروش. قروش كثيرة. قروش كثيرة، هذا اللي هو انا قلت بعدين تسجل لي خلاص عمارة منك ولا 10 عربية. مليون للقروش دي. وديك هنا 10؟ اي ما لنا ذاتي. لأن انت زارع معاي. شاري مويه بكم السعر؟ دي حتى بقروش؟ يا لا يا اخي انت كمان زولنا ما بنبيع لك حاجة قروش. انا قلت اجيب لك كمان لكن جردل اخونا بتاع زول عصير زولك ولا حاجة. جبت قروش يوم اللي جينا اها. اداني طوالي قروش. ليك علي. هاي تديني إيدك. طوالي يا دي والله. ايدك تديني اديك بس 2 قروش. مليار. انت شنو شابك وضعك؟ انت قايل بلد من حباكل اها. ما هم رقايقه وقالوا لك مويه معاها حبه مطله وشنو يعني ما في. وفركوها لك. يعني ما وانت في. المسكين ده الشيء. اسمعني اسمعني. هاي ما في جداد. يعني ما في جنس الجداد والكشتيل والحياة اللي بيتمطقوا فيهم ديك لما السنة. والله لا جداد الا شوف المناسبات كان عزموك ناس لبرا تشوف يا الجداد زول. بس والله والله يا يعني عليه اللي من إن والله مرقايقه الخروف ده. تاكل شت والله ما فيها كلام. والله اذا كده هاي. انا عايز كل ساعة سبحان الله. والله ربنا عايشنا بس. أي والله. سبحان الله. السودانيين صابرين لغاية احنا ما على الفلوس. يا جماعة. لك هذول ما تعال. فيش ناس. ما لك. أنا سرقت قروشي. تعال اقعد اقعد. كيف سرقت؟ سرقك منو؟ تلفونين وقروش. كمان تسرق ونحن قاعدين في الحلة؟ انتوا قاعدين بيه تتونسوا؟ لا والله لا، سلام لا، ما لا، نستحمل لا، لا، لا. هسه نحن نعرف الصيد قبله. اشرب مويه طوالي والله بس. عليك، اشرب عصفور. والله. اخوي نحن والله بنسكت عليه والله. اشرب عشان تبرد ذاتك روحك دي لافه من ما الصباح. بنسكت على اخوي، كيف الزول ينسرق؟ شفت القروش دي؟ أها. انا الليلة دي بجيبها لك. انا اول بلد بقى حرامية. يا ابني احنا قاعدين هلا. قوم ناس والهوي. احنا قاعدين. يلا يا عم حد نمشي إحنا طوالي نجيب قروش. أمشي كفاك يلا. هذول انت سمك. هلا دول دقيقة، نشرب انت مويه سمك هذول نشرب كنا لك. ساعة ما في مويه رحبه. الحتة دي لازم نعمل فيها اجتماع، رايك شنو؟ والحرام قلت لك انا ده. عديل هذا. هذول ابشر طب ما عندك أي طريقة. الذين حرام انت تركتنا وشلت فضحت حالنا مع الحلة لو عذبتنا يا اخي فضحت حالنا مع الناس. ها؟ ده من ده؟ عصام؟ لا لا يا اخي لا انت حرامي، عيب عليك والله، عيب عليك. نحن ذاك ما بتم. عصفور. ها يا عمار. كيف؟ تمام. هاي تمام الحمد لله يا عمار. هاي. الحرامي عرفت لك منو؟ ده عصام يا اخ زميلك. يا زول. والله صح. يا اخي انت عارف عصام انا الزول زميلك ده ذاته. كان معاي صاحبي وزول هاي. زميلي ذاته، معقول للدرجة دي يسرق عصفور؟ يا اخي انا لا، لا، فايت ما ثاني الزول ده انا ما عندي مع طريقه. لا لا فايت بس هذا. صاحبك تعال. تعال يا عمار الكلام ده منك عيب والله. شفت يا عمار؟ اها. اصدقهم انا زبعتك. صح. وزميلك. وصح زميلي وزبعتي، لكن هاي. انا بس حتة واحد يسرق ليش يعني السبب شنو؟ ما هو زول زميلك. اها. كون انت اذا كنا اي زول بيسرق زميله بيسرق اها. وفي النهاية ما يرجع له حكلنا نبقى مجتمع منفرد. صح. في النهاية كون انت ترجع له وتمشي له احتمال يكون بسببك يتوب والكمال صح. لله.